وستني ويما حجزتني جن أنا بس أقرب كله تصادم كوين يخي بس أقرب كله بك خالص كوين يخي مسا أتو مسؤول كجزا قبل قال له بك هورر يزقير هورر بك هورر فيلم ريخا بك بحرك عن تقاعد إلى النديد نت تعمي زاوت بلك قال له أنت أخون كاتب لنا ساجي نعرف نزل نقرأ أنت تحجزنا جن تقولنا خاطر خلينا خلينا خاطر خلينا نقرأ لك تنجير يا خاني كي تقول فني خمس خيت بلنا قلت بشعو وزي وصبات وصل زلوا أنا تبي أجر ده إن من تاي أبزخون والفات يا مالو أبزخون والفات يخا أبزخون شجرة أتيخا أيردا كاني بك أمور خاص كنترول تجبرني قبل كارو تي أمور خا كنترول تجبرني خا you know ولسه أمور كنترول جبر له أمور خا كنترول زي كده تجبر بس تعبت تسلل سبات زقطلو سبيتهم زقطلو قال فتوى كم تعم كم زفكروا كان صباحيتوكا تعبر بك خاطر صباحيت خافت نجر خافت سبريت وصا خافت نبر كان نجر وصا خوكا بك تعمي خوكا تاخوينا خمس جيرات زلالم ساعات نبر ندام دلخاس ساخي تقدر فكالك حد نقدر تحب ماليش كات شجر كونه وش تخا مسا يقاتلك شو مسا زغون نقدر تقبل تبدلها لحد تقاتلك يا ون قتيلو ون ابد سيرفيس لك اشينم دقس مسلك قتلوا كايد اليوم ግን انا سبت خرد لهم علوم يبل ማለት زي مزرابهم يعني كم زعنا سبريت ايتا كبيدي بحاتيرو زي اتوسب يفوتونا سفوتونا انا سلفوتون كو سلحالفكو انا تايم غير مسلك كل ነገር ስራ خو كل ነገር ስራ خو ህይወቴ ከማخركم تخيل عد غيره دقيره بك انا كواس كرحق علني لك رحق علنا خوا سايوتات برع نقيرا لمنتاي اي ነገር كوان كنغراي قالكون عد غيره هيوتي يقيرا لني اجزار بايدلني هيوتات مراحي لكن انا ግን مساغر زحلفوتو تچقاچقوتوسا سايز حلفوت هيوت ግን ሳትፎልጦ ማለት ሰቦ በይና ቆላት አብላህ እንደ አመት ገለመላ ነገር ይፈያህ መጽቀደስ ሲድኒ ኮነን ግን انت نيجيرياون تقبلنا اي اردا اي سايغبرنا ማለት ሳይተቀበለንን ያ بخالي انا عتفلطني بخوب ነገር تفلطني تحت زاري بيازي تقدفني اي نو يا ስለተፍቀራኩ ስለተፈርሕ ስን حد نيجيرياس تقدفني او كاتباسني شو خمس دي خاصات بلني حجي نعاخي ነገር بز خمس جبر بز خمس جبر هيوت كسا كل تخطر قرشه موداتوش عن ترتيركات غورا يرداكان يتاكدشكم مجمرت انا حتى مخركم زغير كافتي غوال زلات تقفت عاركم قال مر زلات اول اب زخون ولفي زخون شق كنغركم ماتاتيكم بقلص خيت زاروكم نحراتيكم بقلص خيت زاروكم هيوت نحراتيكم ما نهر كبيركم سلاح لكم لكم قالوا خان سلاح لكم كفتا زلات وقال بسخم بوتا رحاو خالي كانتون قير ولا خالو بوتا بدوش خالي كانتون يزبال خالو بوتا قيرو خالو بوتا قيركم رح قبلوا لا بك نرى خيام مسكال سبت كي صح حركة تنح مسكال سبت كي تريا قلنا مرت ترتر جلس لزخونة ترحك ألا بك أنا زم مريتش أتقن نخنقولكم بك ترحك ألا تقول فأنا قرك يعني حساوي خب مجمرتوس حسوت نيركا وشتها جيجا نيركا وشتها خلاص راح حلكا الكلخو رحق حلكا عدة تغيير تقول فا زي يكون إذا مكتها قال ملا قرز بصحكم زلاني رداني أيضا قال سلزة حلف كوتيوت قالوا سبات منتاي قاتلون منتاي كم زقوبر قرز بالفتي ما يكونون بك سلزة عبوديهم سلازي ردهم زحلف هي واتساب يردو سلازي عبدو انا حجي نسوقو بطعمي فتوى اخوان خيل جن مسكال سبكري اخو لو نسوقو غير فاخو لو بلا خلو انا مسكال سبكري اخو نسوقو يحرق دافت اخوان عايز غير فن زلو مسا زباسن زلو مسا شجر اوش تيز غبرو تزي نغرا كو تبوكاي مفتاح تمصالي تخيل كاين نغر كوا جن سقيله اوش تي غورو مشعو بدحري تكوس فنجر هندبس تكوس بلك ولا هندبس تكوس بوم يبلك هندبس سدرات اللوخا فاميلي اللوخا قلت اللوخا يحجزوها انا حجي ترى فاميلي قال حجزومني اجوها قال من لو نمبر انا عيبيدني يربح حقي بهوتين غير قال عيبيد تسالي لنا يا عمري صمور وص او خين حقي يسمع منقص يسمع بوليس يسمع قال يسمع بقى سقيل يطفاطف زبصني يطفاطف بقى ذاتون ገንዘብ ጠፍ ስራሕኮ ገንዘብ ጠፍ በቃ عبيدني يري حرق سدرات غير بسلك سب كله قالوا نعا اليوم جزاتيهم حيزوم قال عدم سقيكم قرب زي حشني قال ترفرح قلا بركري اخو لو بسكار سب غريفه بعلي بديلياس بلا قال بعلي بديليا بعلي غريفياس بعلي دليكني لو تيلا خلو بسكار سب تري يا اخي زي اللي بقى تسب لك الله بغاصوت قال حمد غورس ازرا خود ولا بيت سبخنا بقولنا تري يا خير مسا يجي فقر كان نمسا ግን እቲ ነገራሲ ተረድዎቶም ከምዝ ጎር ዘሎ ሰባት ፎቶ ማይኮኑን ድሕሪ ማ تعس حجاني تعسني في وتي ማለት 8 ዓመት 9 ዓመት ዘወልኩ ለዓዲ
ብዙሕ ነገራት ዓዲ ዝነበረኒ ህይወት ገዲፈ ዝመጽ ከሎ ሓድሽ ህይወት ዝጅምር ከለስ የጣዕሰኒ ንምንታይ ናቲ ጌጋ እዩ ሰብ ኣብ ጌጉ ይነብርኒ ክቕየር ኣለዎ ካብ ጌጉ ግን እቶም ሰባት እውን ጽኢልኩም ኣይትፍረድዎም ንምንታይ ይርድኦም የለን በቃ እዚኣ ጥራሕ ክብለኩም ዝኽእል በቃ ኣይርዳእካኒ ኣብቲ ሰዓት እሱ ኣይተኸመኑ ንስኹም ኣይጠዓምኩምዎን ኣብቲ ህይወት ኣብኡ ተኣቲኻ ግን ምንም ኣይርዳእካኒ ምንም በቃ ፌለር ኢኻ ተብል ብለካ ኣለኹ በቃ ምንም ኣይርዳእካኒ በቃ ስለዘይርዳእካ እቲ እምሮኻ ትክክል ስለዘይኮነ ሽዑ ሰዓት ትውስኖ ውሳኔ ኣይርዳእካኒ ብሓፂሩ ግን ከምዚ እኳ እዩ ዝሰርሕ እኳ እዩ ጥዑይ ሰብ እኳ ይብልካ ጥዑይ ሰብ ዝሰርሕ እየ ኣይፈጡን ንዓነ ኣይፈጡን ነይሩ በቃ ከምኹም ፀወት ጥዑይ ሰብ ናይ ስራሕ ሰብ እኳ እዩ ከምዚ እኳ እዩ ከምዚ ይብልካ ካቨር ናትካ ውሽጣዊ ናትካ ግን ትፈልጦ ሰብ የለን ናትካ ውሽጣዊ ኣነ ካቨሪ ካሊእ ኮይኑ ክስምዖም ክእል ንዕኦም ብደገ ካቨሪ ንዓይ ክሪኡ ከለዉ ሲ እሱን መኪኑን ስርሑን ገለመለን ከምዚ ዓይነት ሰብ ኣይኮን ንብል ግን እቲ ውሽጥኻ ኣይፈልጥዎን እዮም ሰባት ይተለቁ ንስ ኣሕዋትና ከም ስለ ዝገብሩ ከም ስለ ዘብሉ ስንካ ንጥንቅቕ በላ ሓደ እንድሕር ደኣ ኣነ ክነገርክ ዝኽእል ሓንቲ ክዛረባ መወዳእታ እንድሕር ደኣ ሓደ ሰብ ዝኾነ ትራም ጠባይ እንድሕር ቀይሩ ገለ እንድሕር ቀይሩ ኣይትፍራሓ ሲሪየስ ኣብ ፖሊስ ኣመልክታ ፖሊስ ተመልክታ ሰላም ትረኽባ ህይወትክን ውሑስ ክኸውን ኩሉ ነገር ክሳይ ዝገብራ ማለት እዩ ንምንታይ እቲ ሰብ የለን ድሓር ኣይፍርድዎ ንዑ ሓደ ካብ ገዛ ስውቅ ተቢልካ ሓደ ክልተ ሰሙን ሰለስተ ሰሙን ሓደ ወርሒ ድሕር ኣውፂኻዮ ሽዑ እዩ ዝርድኦ እቲ ሰብ ንክርዶ ንትወዶ ትገብር ኣለክን ማለት እዩ ንክርዶ እየ እምበር ፀሊእከ ይኮን ክትሰሙ ትገብር ዘለኻ ግን ንክርዶ ነቲ ሰብ ካብ ገዛ ምስ ወፀ ግን ምስ ዝተፈላለየ ንድሕር ስቕል ክስኺ እናዘበጠኪ እንዳሃረመኪ ገለ ትቕበልየ እንድሕር ኮንክ ክብለክ ኣለኹ ሕማቕ ኺ ወራት ወዲ ተባዕታይ ትሕግዙ የለኽም በቃ ኣብ ገዛ ሓደ ሰሙን ሓደ ወርሒ ውፃእ ትብልዮ ኺድ በቃ ኣይደለይካኒ ትብልዮ ሽዑ በይንኻ ምስ ኮንካ ትሓስቦ ሓሳብ ብዙሕ ኣሎ ኣነ በይነይ ምስ ኮንክ ክሓስብ ጀሚረ ኣነ ኣብ ጌጋ እዩ ዘለኹ ክትብል ሽዑ እንድሕር ስቕ ኢለ ሕማቕ ገይረ ክፉእ ጌርና መፅኹ እንድሕር ሰብ ክትቕበልኒ ኾንክ ንዓይ ማንም ነገር በቃ ቀይርኒ ክልወጥ ኣይክእልኒ ክልወጥ ዝኽእል እስኺ ተውፅኒ ሽዑ ተረዲእኒ እየ ክምለሰክ ዘለኒ እዚኣ ክብለኩም ክእል ኣነ በቃ ከምኡ ግበሩ እቶም ኣወዳት እውን ብዙሕ ክሳይ ትግበርዎም ዝፀገሞም ካ ትረድኡሎም ክብለኩም ክእል ቴንክ ዩ ፎር ሼሪንግ ዳና ሓወይ ሸዊት